السلام عليكم حبيباتي، صباح النور، صباح الياسمين، صباح الرباح، نهاركم مبروك مسعود. أول حاجة بديت بها فيديو تاع اليوم هو هاد المكمل الغذائي تاع الجينكو. الورقة هذه تاع الجينكو اللي تنوض في شجرة في اليابان، يعني عند شناوة، الصين، كوريا، والفوائد ديالها بزاف هايلة. الالتهابات، يعني البكتيريا، لا سيركولاسيون دو سون، وسورتو للذاكرة والذكاء. يعني تعزز الذاكرة، لا كونسنتراسيون، والذكاء تاني. يعني كي تديروا عليها دي ريشيرش تفرحوا تلمو، يعني لي غيش. هذا المكمل الغذائي يتباع عند لي فارماسي، وبيسك راهي لك قريب الباك ان شاء الله هاد لي كومبليمون اليمونتير دي 100% ناتورال راح يفيدوا وليداتنا. ربي ينجحهم ان شاء الله ويجعلهم من الناجحين يا ارحم الراحمين. انا ما عنديش باك، لكن انا هي خالتي خروفه انا لازمني كونسنتراسيون والنسيان وسكيفي تعاون مام الالتهابات تاع المفاصل، جميع الالتهابات مضاد للميكروبات، ينحي التوتر. مام الناس اللي تصوني ودنهم عندهم هذاك الطانين يبقى هايله. فوالا راهي لك لو بري ديالها هايل، تتباع عند لي فارماسي. هذه كمعلومه فقط حبيت نفيدكم بها. دوكا نروحوا للروتين البسيط المعتاد تاعنا. حكوا تعرفوا انا مع الصباح اول حاجه نبدا بها غسيل تاع الحوايج. يعني الحوايج انا لو كان نغفل برك شويه السله تاعي تفيض. الوغ كيما كنت تشوفوا هاد الجهه، هاد الكومبارتيمون تحتاني مليح كي نحلوه ساعه ونلقاو فيه ال500 والالف راك والمفاتح. المهم يعني هاد كاش نقولوا العنايه هذه تخلي لا ماشين تاعنا تعطينا احسن النتائج. عندنا نغسلوها مره في الشهر، نديروا لها لافاج كساسوا، يعني بهذوك لي باستي هذوك تاع اونتي كالكير، واللي ما عندهاش دير 2 قريعات تاع الخل وتخليها على اعلى درجه تغسل، ونزيدوا لها البيكربونات. ساعه على ساعه داك القجر ديالنا نحلوه ونفحفحوه. الباب تاع الماشينه دائما يكون مفتوح. الماشينه كي نجو نغسلوا الحوايج ما نعمروهاش حتى نخلص تولي ابان تتغلق، ومن بعد نقولوا حوايجنا ما مش يخرجوا ونحصلوا يعني في السائل تاع الملابس. لانه لو كان ما نعتنيوش بالماشينه ديالنا روحي اشري واش حبيتي، اشري اغلى سائل تاع الملابس يعني في السوق، وما تتحصليش على نتيجه، وحوايج يخرجوا ماشي نضاف وما يخرجوش يعني كيما يحب الخاطر. هنا راني نوري لكم بليك القجر تانيك لازم له القجر ماشي وقت زعما نقول لك مره في الاسبوع ولا ساعه جبدي القجر ديالك كي شتي ما كاش ما اسهل. ما تخليش حتى يدبغ لك ويعود يلايم لك، يعني يدير لك الجبيره. سورتو الناس اللي تستعمل يعني الغبره، تغسل بهذاك البرودوي اللي يجي عباره على غبره، هذاك راه يدير جبيره وروحي انتي منحيها. يا اخي هكذا هادو النصائح المهمه باش نتحصلوا على غسله الله. ابخي كي ديروا هاد العنايه كامله بروغرام تاع 30 مينوت، صدقوني يخرجكم الحوايج. واش نقول لكم مع اكو تعرفوا تعالجوا البقع. مثلا انا دوك عندي طاشا تاع شوكولا ولا طاشا تاع جو سي با تاع ماكله، نقرطها ندير لها شويه تاع صابون ونحطها في الماشينه. قلت لكم لافاج تاع 30 دقيقه يعطيكم نتيجه هايله. انا درت 3 مغارف من الماجيك جل هذا اللي نعاون به انا، يعني يريح تري بيان والريحه تاعو تقعد وينحي لي تاش ويعطينا نتيجه هايله في الغسيل. وكنت تشوفوا انا درت ميكس 40، لكن انا ندير نقص من درجه الحراره نديرها 20 و1400 تور البنات باش من بعد الحوايج ما نخليهمش يبسوا في الحبل، ينشفوا ندخلهم، وهكذا الحوايج ديالي ما يولوش واقفين هكاك خشان. ودائما ندير الكادنا الفيروياج باش من بعد ماشي نقيسها يعني تطفال. على بالكم هاد لي ماشين ديجيتال تقيسوهم برك تحبس يعني يحبس اللافاج، يفو ميو نديروا الكادنا. ودوكا يا البنات كيما كنتوا تشوفوا هاد لو شومان دو تابل، شفتوا كيفاش جاي فيه العقيق كيما يقولوا العقاش. وانا امبوسيبل مستحيل نحطوه يتغسل في الماشينه. سكيفي واش ندير ليانا ندير فيه الماء ملدد ونحط فيه السائل ديالي اللي نوجدو انا بصابون سيدو. والسائل يعني اللي تعرفوه كامله كيفاش نوجدو، نديرلو الخل باش ما يديرش الرغوه وما يفسدش الماشينه. لكن ملي سمعت من الاخوات كاين شحال لي الماشينه ديالهم يعني السائل هذاك بوشاها، سكيفي الله لا يجعلنا جرا، ديروا هكذا رنخوا حوايجكم من قبل ومن بعد حطوهم في الماشينه. هضرت ديجا في هذا الموضوع. اكو تشوفوا الغبار هذاك الشومان دو تابل، يعني انا بالنسبه الشومان دو تابل ديالي، لكن هذا ينطبق على كل حاجه تكون سنسيبل. عندك لاسوا، عندك لا دونتيل، عندك كيما حاجه هكا فيها العقاش،
ها هي لك الطريقه تاع الغسيل ديالها. ماشي تحطيها مع الحوايج ومن بعد تيكل الحوايج يلصقوا في هذاك العقاش ومن بعد خساره يطير كامله. الوغ كو انا هاد لو شومان دو طابل ديالي عزيز عليا، راني وريته لكم في العيد شباب بزاف. ها ولي كيفاش نغسلو. هذيك الغبره كامله تهبط منه، ولا عندي اون تاش مثلا فيه اون تاش بالبروسادون البنات والسائل تاعي تاع سيدو، إبا البنات أنا نقول لكم يخرج يشعل شعيل. أنا نحطه يستقطر، هو يستقطر تخي بيان وأنا ننشرو يعني. وهذه القاعدة تنطبق على يعني كل حاجة تكون سنسيبل. هنا بزاف فيكم سقسوني على الغيدو ديالي هدايا اللي قلت لي كيفاش تعتني بالغسيل ديالو. اولا راكم تسقسوا فيا منين شريتيه ولا شكون لصقه لك. البنات انا عندي امينه واسيا هما اللي عندهم دايوغ. راني وريت لكم يعني كاش نقولوا حنايا يعني الماغازين ديالهم وين يخدموا جميع انواع الريدوات. اكتبوا ريدوات دادح يخرج لكم كامله، تلقاو لا ميم بيرسون هي اللي لصقت لي ريدو تاع كامله. يعني لي ريدو اللي وريتهم لكم كامله هي طريقه الغسيل كيما راكم تشوفوا. اول نصيحه البنات كي تجوا طيبوا طلعوا الريدو ديالكم للفوق. هذا برك هذا لو ديرني موديل ديالها جايك لي بليسي عجبني وكاين بزاف لي كولور. انا تبعت هاد لا كولور اللي يتبع لا فايونس وبعد نشلل كيما راكو تشوفوا. وهو يتنحى تحبي تغسليه مثلا كامله تغسليه، سينا نطلع فوق البوطاجي ونجوز له بالطريقه اللي تشوفوا فيها، ونستعمل السائل تاع الاواني فقط دي غراس ينحي وما نكترش تانيك بزاف الرغوه باش ما نحصلش في التشلال. وهذه هي ان شاء الله قدرت نفيد المشتركه اللي دائما تخلي لي نفس السؤال. دوك نروحوا لو فيلتر البنات تهنيت تماما من ريحه الجافيل في الماء سكيفي رانا نشربو وحنا مطمئنين. على بالكم بلي فيه الشاربون نوار الداخل، الفلتر ديالو جايب الشاربون نوار يفلتري كلش. دايوغ ميم الذوق تاع الماء تبدل يعني هايل، والثمن ديالو رائع. وزيد اون بلوس السيد عبد الحق راهو داير برومو، راهو يبيع في هذا الصيف بمناسبه دخول الصيف راهو يبيع لي سيترن ديالو بالسومه تاع الجمله. والسومه ديالو ما تلقاوها في حتاجها ادخلوا لاباج. انا نخلي لكم رقم الهاتف ديالو، نخلي لكم لاباج ديالو. يعني واش نقول لكم موسوعه لي سيترن ديالو بلا غارونتي مضمونين. يعني اي وحده حبت حاجه بطبع وسومه معقوله عليها وعلى بلاط سيترن عند مسيو عبد الحق. فوالا هذه هي يعني فرحانه بزاف كي راني نفيدكم بهاد المعلومات. وبيان سور لو فيلتر ديالي كشتو اينوكس واش نقول لكم نجوز له مسحه يخرج يشعل الشعيل والماء الصافي. انا وين راني نسكن كاين باشاو وفيها الفلتر، يعني الماء كان يجي انا كيفاش نفيق من الغلايه تاع الماء ما فيش بزاف الكالكير، لكن كامم فيه الكالكير. كي زدت درت الفلتر ولينا نشربوا من العين الماء صافي واش نقول لكم هائل. ومن بعد نروحوا الفطور البنات ديالي كان عباره على تاكوس بطريقه مختلفه وتجي بزاف بنينه. هنا درت نص صدر تاع الدجاج، يعني تقدروا ديروا صدر مكمول قطعته بالطول. اول حاجه بديت بلا ماريناد، درت هاد لا ماريناد الوجده عندي كان عندي نص من بطاطا بالاعشاب ونص اللي يعني بيكونت. درتهم كيما راكم تشوفوا وخليتهم يتماريناو باش من بعد رايحين تشوفوا معايا الوصفه اللي جات هايله ما احتجت فيها البطاطا المقليه وجات البنه ديالها. واش نحكي لكم انا عندي هاد لا ماريناد بريباري يعني البنه ديالها واش نحكي لكم يعني وحدها، لكن نتوما دوزنوا الدجاج ديالكم بلي زيبيس اللي عندكم، زيدوا برك ياغورت ناتور ولا زيدوا شويه تاع كريم فريش باش تتحصلوا على النتيجه اللي تحصلت عليها انا. المهم البنات وبعك عندي هنا بصل وعندي فلافل قطعتهم وجدتهم باش من بعد كي يلحق وقت الفطور نوري لكم كيفاش كملت الوصفه. هنا البنات كان النهار اللي تاع نفيض الصالون، حبيت ننفض الصالون، جبت لي فوتوي ديالي جوزت لهم لاسبيراتور. وكنت تعرفوا انا البلافون ديالي عالي شويه وفيه الشوك سكيفي لازم له انفيض. اول حاجه بديت بها بيان سور لي فوتاي جوزت لهم بالطبع من الفوق من التحت لاسبيراتور يعني باش تتنحى منهم الغبره تماما. ابخي البنات رحت للنفيض. على بالكم بالليك كي نجبدوا الشوك ديالنا تحسوا باللي الدار يعني ولات فيها طاقه ايجابيه، ريحه النقاء سبحان الله. الخدمه تاع الشوك ماشي الخدمه تاع وين يشوف احمد ماشي كيف. جبت لا تيت دو لو ديالي ها هي ليك اللي واش نقول لكم تلحق وين ما تلحقش يديكم و سي با لا بين نطلعوا في السلالم. لا تيت دو لو هاديه تقدروا ديروها في بالي ولا تقدروا في هاد لا مونش اللي تجي معاها. شوفوا كيفاش تتحل
يعني تحبي مضرب قريب تخليها قصيرة، تحبي مضرب طويل تطوليها. ها شوفوا يعني الطول الله يبارك ديالها. ها هو ليك سكيفي لحقت تخي تخي بيان الشوك ديالي تاع البلافون قلت لكم عالي. فوالا وريت لكم ديجا هاد لا تيت دو لو النهار اللي وريت لكم المنتجات اللي البسيطه اللي تنفعني في الشغل تاع داري. فوالا ها هي ليك شوفوا كيفاش هنا وين لو غيدو راكو تشوفوا معمره بالشوك سكيفي بديت نجوز لها. وانا كي نجبد الفوتاي هاد الطاقه كي ندير انا هاد العمليه نديرها من برا. اكو تعرفوا الغبره كشرتيله مام البرا لانه انا الطاقه تاع الصالون جايت لي فيها ان بلافون هذيك نخاف كشرتيله كاش حشرات جو بريفير انا نحيهم ساعه لساعه بهذه الطريقه. اكو تعرفوا الفيض اللي نديروه دو طون زون طون باش يعني الشغل ديالنا ابري تاع كل يوم يبان. نحيت كيما كنتو تشوفوا كاش غبره ولا بيان سيغ الغبره ما تتشافش بالعين لكن ها هو لك انا من النوع اللي تكون مضرب يكون فيه الغبره نوض نعطس. يعني وين المضرب اللي يكون فيه الغبره نولي نعطس. انفط تخي تخي بيان لليات وجوزت يعني النشاف انا دائما نزرزق ومن بعد نجبد بالفخوطوار ومن بعد تقعد لي تنشيفه وحده. هذه هي الطريقه اللي تعطيني نتيجه هايله في المسيح وما تعيينيش. ومام الفخوطوار قلت لكم نخير دائما الفخوطوار هذاك العريض ومام وريت لكم يعني لا ديرنيير فوا هذيك لا مارك تاع فابغو اللي فريمون الباليات ولي فخوطوار تاعهم هايلين. فوالا شوفوا هنايا نظفت كلش الزربيه نحيتها خليتها تتشمس لبرا ويا مزين نقى يا لو كان يبقى النظافه يعني كي تكون افون نحسوا بواحد الراحه. واش نقول لكم دوك نولوا الفطور ديالنا. زوج حبات تاع بصل حطيتهم يدبالوا هما دبالوا معايا وانا قطعت الفلافل ديالي كيما قطعت الدجاج بالطول وخليتهم يدبالوا. درت الملح ودرت تقدروا ديروا هنايا فلفل الكحل تقدروا ديروا التابل تاع الدجاج. انا درت شويه ملح شويه فلفل الكحل والتابل تاع الدجاج الكوري يعطينا بنه هايله كي نستعملوا الدجاج. دبلتهم تخي تخي بيان لليات ومن بعد حطيت هذيك الكميه تاع الدجاج كنتو تشوفوا نص درت تاع الدجاج اعطاني كميه كلاو كامله وشبعوا. انا واش نقول لكم دقت يعني بلا الخبز زعما دايره شويه القلب. يعني كنتو تشوفوا ما استعملناش البطاطا المقليه وجا تاكوس معمر وهايل. انا هاد اللمسه تاع ميلونج مكسيكان نديرها بارتو. هاد اللمسه تعطيني بنه مخالفه هي يعني مجموعه تاع اعشاب عطريه ان بتي بو ايبيسي واش نقول لكم هايله. جبت الخبز تاع التورتيلا كيما راكو تشوفوا ولا ماريناد ديالي انا ما نخليهاش حتى تنشف كامله. شوفوا كيفاش تجي ديجا مشمخه. ومن بعد كان هذيك الكريمه اللي وجدتها معكم مايونيز بالفرماج برك يعني بلا ولاد الدجاج. واش نزيد لها؟ نزيد لها شويه تاع الهريسه وشويه تاع بصل رقيق وندير لها هذيك الاعشاب العطريه ونتحصل على يعني في بلاصه لا مايونيز. يسمى اليوم ما درتش المايونيز وما درتش البطاطا المقليه. درت الخبز تاع التورتيلا ودرت فيه هذيك كيش نقولوا الصلصه اللي وجدناها كيف ودرنا فيها غير زيت زيتون والفرماج والخل وقلت لكم درت فيها شويه تاع الهريسه يعني تجي كمان صحيه ماشي كيما ولاد الدجاج. فوالا والزيت درتها غير بزيت الزيتون. حطيت شلاضه وباك حطيت هذاك لو ميلونج ديالي تاع لو بولي يعني طريقه سهله. وباك نغلقوا تاكوس تاعنا كل وحده تغلق كيما يساعدها الحال. ليسونسيال البنه تجي بنينه بالبزاف يعني تقدروا ميم هاد لا بريباراسيون تقدروا ديروها مع شلاضه مع شويه تاع رز. انا اليوم درتها لهم كاش نقولوا حنايا بهذه الطريقه. وكنت تعرفوا دراري انا وليدي صغير شحال وهو يحلل فيا. شوفوا هنا لاصوص خرجت لي شويه لكن الداخل يجي لو ميلونج ديالنا مشمخ يعني ما يجيش كاش نقولوا حنا ما يجيش ناشف ويجي بنين ويجي معمر. راكو تشوفوا نص تصدر تاع الدجاج دار لي كميه لاباس بها. دايوغ دوك نحل لكم حبيبه وتشوفوا كيفاش جات يعني درتها في لاباغي تاع بانيني اللي وريتها لكم المره اللي فاتت. ها هي ليك نقدموها مع شويه شلاضه مام هذيك لاصوص نقدروا ناكلوا منها لانها قلت لكم مخدومه غير بزيت زيتون وشويه تاع الفرماج. فوالا ها هو ليك تاكوس تاعنا شوفوا هنايا
راهو ليك سخون، حليته باش تشوفوه لداخل، شهيتكم ان شاء الله في الجنه. يعني هنا حبيت نوري لكم باللي نقدروا نديروا تاكوس وما نديروش فيه البطاطا المقليه، ويجي من اروع ما يكون. مام هذا الخبز هدايا يعني هايل، جاي طري، واش نقول لكم، من الداخل جاني طري ومن البرا جاني هذيك القرمشه اللي نحبوها كامله. انا تانيك مع هاد لو منيو البنات كانت اون سوب وكسره البنات. هنا درت لكم برك هاد اللقطات. حبيت نقول لكم باللي الكسره كيديروا لها الغران دو بافو تجي البنه ديالها مخالفه هايله. انا درت لها زيت زيتون دقيق فقط ودرت لها لي غراند بافو وطيبت الكسره ديالي بالطريقه المعتاده. دائما نوصيكم برك الكسره تاعكم ما تشمخوها بزاف، ما تخلوها يابسه. هذه هي حبيباتي بالنسبه للمحتوى تاع الفيديو تاع اليوم، ان شاء الله قدر ينفعكم ونال الاعجاب ديالكم. يعني دائما نحب نحاول انني نفيدكم. وبالنسبه يعني المحتويات المحتوى تاع الفيديوهات الجايه نحاول ما استطعت انه يعني ندير فيه تغيير بسيط. على بالي بليك الصيف نديروا دي بارطاج على العنايه مثلا، ولا على يعني الامور اللي شويه تنحينا على خاطرنا، ما نقعدوش غير يعني الشغل ونحاول. لا انا قلت لكم نحاول والله ماذا بيا يا اخي. يقولوا فاقد الشيء لا يعطيه. انا نمد لكم واش ندير، نمد لكم راني جو في دي فري بارطاج تاع يعني واش ندير في البيت ديالي. ما نقدرش ندير حاجه مانيش مالفه نديرها ولا نديرها جوست بور فير دي فيديو. يا اخي هكذا البنات. هذه هي. ودرك مقعد لي يعني غير نبقيكم على خير ونقول لكم بون كوراج بور الناس اللي عندها وليداتها. انا ما عنديش باك هذا العام، لكن اللي وليداتها رايحين يجوزوا الباك ونقول لكم ان شاء الله تفرحوا ونفرح معكم. ودرك مقعد غير نبقيكم على خير ونقول لكم دمتم في رعايه الله وحفظه. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.